تعالوا نعمل العصير مع بعض. العصير تفاصيله ايه على الشاشه؟ مقادير العصير من خير ارضنا: فراوله، موز، جوافه، وهعمل سموزي دلوقتي بالتلج، والمقادير على الشاشه. اللهم صل على النبي. كل حاجه هنعملها بعون الله، واللي مش هنعمله النهارده هنعمله بكره. حلو الكلام؟ اه. موز، فراوله، جوافه. انا من عشاق السموزي بصراحه، ما كنتش بحبه، بس لما لقينا الصيف بقى والحر، البطيخ نعمله سموزي، الجوافه نعملها سموزي، كل العصائر اللي ممكن حبنا نعملها سموزي. ولكن نصيحتي ليك لما تيجي تعملي السموزي عشان يبقى معاكي حلو زي الفل، وما تكسريش الخلاط، وكل شهر تشتري خلاط وكل اسبوع تشتري خلاط. انت لو جايبه خلاط مصنوع من الحديد مع الوقت هيتكسر، لانك بتكسري فيه تلج. فانا اقول لك على تركايه كده حلوه هتدعي لي للامانه. يعني انت عايز تعمل عصير ده سموزي، اعمل ايه؟ ولادي حابينه، اعمل ايه؟ تحط الفواكه دي يا ست الكل في الفريزر. عينيا، تحط الفواكه دي في الفريزر، تقوم تسقع وتبقى لطيفه معاك. فين التلج؟ جابوه اهو ده. اه الحمد لله زي الفل. اه حتى التلج كمان مجروش كتير يعني. ونحط الموز ده، الخلاط ده يعني هو اللي تكسير التلج. انا ما عنديش نعمين. اه هو ده مهم جدا علشان ما يحصلش اصابات في المطبخ. ده موز اتنين، شويه فراوله حلوين. الله، انا من عشاق الفراوله عصير، او احط عليها سكر واكلها، انما اديلي فراوله كده اكلها بالشكل ده ما بطقش، ما بحبهاش. سكينه ما مرتش لا على بصل ولا توم. لا الكفته ما تقلقش، اوريها لسعادتك دلوقتي حالا، اوريك الشقاوه بتاعه المطبخ بعون الله. انا بحبها كريسبي. ودي جوافه. عايزه السموزي بالحليب هتحط حليب، زودي شويه حليب. عايز السموزي بالشربات حط شربات. عايزاه بالسكر حط سكر. اللهم صل على النبي. يلا يا عم الخلاط، بصراحه انا عايز اعمله بالسكر، مش عايز اعمله بالعسل. وفي قلب الخلاط يا عم الشيف، بسم الله الرحمن الرحيم. الله، انا اسف لازعاج الخلاط، بس عادي ممكن يكون مزعج. اه بس في الاخر هيدينا طعم حلو، فيزعجنا براحته. اه ده صديق خلاط كبه، انا بسموهم اصدقائي. العصير بتاعنا خد اللون الحلو ده مش عارف ازاي. طبعا الفراوله مع الموز مع الحليب كيان كيان. اللهم صل على النبي. يا صبابين العصير زيدوا شرباته. اللهم صل على النبي. كوبايه فيها كل التفاصيل، اللي بيحب الجوافه هيلاقي جوافه، اللي بيحب الفراوله هيلاقي فراوله، اللي بيحب الموز والبوتاسيوم والمعادن هيلاقي. دول ليا انا بقى بعد ما اخلص، عشان تعبت هنخليه على جنب. اللهم صل على النبي. نعم، ده انا هوريك ابداع دلوقتي. صل على الحبيب في قلبك. هوريك الكفته بعد ما استوت، مش بنهزر احنا.